السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدني أكون معكم مجددا زملائي وزميلاتي الكرام، نتابع إن شاء الله بسلسلة All About Porcelain Laminate Veneer. نحكي في الجزء الثاني عن مبادئ تصميم الابتسامة. طبيعة الحال من الخطأ التعامل مع مريض يأتي للعيادة يطلب ابتسامة جديدة، تغيير في شكل أو لون أو حجم الأسنان، على أنه مريض يحتاج فقط أنه نحن نركب الهاند بيس، نبدأ نعمل بريبريشن، نعمل امبريشن، ونبعث لللاب ونقول له تصرف. طبعا يعني العمل بهذه الطريقة لن يؤتي الحقيقة بنتائج تناسب المريض ولا حتى تقنع الطبيب، وراح يكون دائما تظهر المشاكل والكثير من الملاحظات. مهم جدا أنه الطبيب يكون من البداية عارف مبادئ تصميم الابتسامة، عارف شو اللي محتاج يحققه، فبيتطلب بس انه ينظر للمريض ويشوف المكونات هي ويقيم شو الثغرات والاشياء اللي ممكن تحسينها والاشياء اللي لا يمكن الا من خلال اجراءات اخرى مثل التقويم او الحقن. ونناقش مهم جدا متطلبات المريض ونشوف شو اللي هو بيحتاجه، شو الاشياء المنطقيه اللي ممكن نحقق له اياها والاشياء اللي لا يمكن. فالهدف الحقيقه منها اساسا النظري هو توضيح هذه النقاط وجعل الطبيب عارف بالضبط بكل خطواته اللاحقه يحقق ان شاء الله النجاح والتناغم مع المريض ومع الفني. تكلمت في الجزء الاول عن التحاليل المتعلقه بالفيس كمكون اول للابتسامه. اليوم ان شاء الله حنكمل بمكونات الابتسامه الاخرى اللي هي الشفاه واللثه والاسنان. خلونا نبدا. فإذا تكلمنا في المحاضرة الماضية عن الفيشيال اناليسيز، اليوم نحكي إن شاء الله عن الليب والجنجيفال اناليسيز ضمن ما يدعى بالبينك ايستيتكس، ونحكي عن التيث اناليسيز ضمن ما يسمى بالوايت ايستيتكس. بالنسبة للتحاليل المتعلقة بالشفاه، أول شيء لازم نحكي عنه هو الليب لاين، وحنميز نحن بين ثلاث أنواع للسمايل لاين أو للليب لاين. إما أنه يكون هاي، وهون نحن الأسنان بتظهر بشكل كامل مع مساحة من اللثة تقريبا تجاوز ال 32 ملم، او انه يكون افريج سمايل لاين، هون نحن بتظهر الاسنان كلها او 75% تقريبا الى 100% منها مع شريط لثوي يوافق الجنجفال بابيل. الخط الثالث هو انه نحن فقط تظهر اقل من 75% من الاسنان ما تظهر اللثه نهائيا. هون نحن بيكون امام اللو سمايل لاين. الخط الشفوي المرغوب هو دائما الافريج سمايل لاين. من نحبذ دائما انه تظهر الاسنان بمجملها مع شريط لثة مقبول حتى يعني 2 ل 3 ملم من اللثة انه يظهر دون الحاجة إلى إجراءات علاجية أو لاعتبار أنه نحن أمام ابتسامة لثوية. في حال نحن كنا أمام ابتسامة لثوية، هون نحن بنناقش مع المريض شو الأشياء اللي ممكن نعملها، وطبعا راح تلعب دور مجموعة من العوامل الأخرى اللي راح ندرسها لاحقا لنحكي أنه نحن إمتى بنحتاج قطع لثة، إمتى بنحتاج مجرد حقن بسيط بس إذا كان نحن محتاجين بس نخفف الابتسامة اللثوية، أو إمتى بنحتاج للتقويم، إمتى بنحتاج فقط لأنه نعمل معالجة بالفينير وقطع لثة بسيط. المكون الثاني من مكونات تصميم الابتسامة هو الليب فولنس. وبالليب فولنس نحن بدنا نميز 5 تصانيف حسب ميرز، ما أنه تكون فيري ثين أو ثين أو مودريت ثيك ثيك فول ثيك. طبعا التحليل هذا له علاقة مع الإيريكيت لاين اللي حكيناه بالفيشل اناليسيز، اللي هو خط بيطلع بيمتد من ذروة الأنف لنقطة بوغنيون، والوصل بينهم بيحدد لي إذا كانت الشفة متراجعة أو متقدمة. من خلال حكينا المحاضرة الماضية دائما بيكون نحن معيار بالنسبة لنا. طبعا نناقش مع البيشنتس الآن، في بعض خاصة الإناث بيحبوا أنه نتجاوز الإيريكت لاين هذا ونحصل على شفاه ممتلئة، فبدنا نناقش هذا الأمر من البداية. ودائما لازم الحقن والبوتوكس وهالأشياء هي المعالجات تستبق عملية الفينير لحتى نحن نشتغل الفينير ونحن عارفين بالضبط على شو بدنا نحصل وكيف رح تكون ابتسامة المريض. المكون الثالث من مكونات تحليل الشفاه المهم هو نحكي عن السمايل ارك، وهو طبعا يعتبر مكون له علاقة بالشفاه وله علاقة بالأسنان. قبل ما اتطرق للسمايل ارك بدي احكي عن نقطتين مهمتين. مهم جدا نحن نطلع على الليب سيمتري بحيث يكون دائما التناظر بين اليمين واليسار. هذا امر مهم لانه بينعكس على الابتسامه. لو لقينا في عدم تناظر ضروري انه نحن نناقش مع المريض هذا الامر، ظهور لثه اكثر في مكان اخر، والحاجه لعمليه الحقن للتغلب على هذا الامر. ايضا النقطه الثانيه اللي بدي احكي عنها هي الجولدن بروبورشنال، واللي هي بتقول انه دائما الاجسام بتكون في 60% كحجم الاجسام التي تليها.
فالشفة العلوية المفروض تكون 60% من الشفة السفلية كعرض يعني. فهذا أمر مهم جدا في عملية تصميمنا للابتسامة، ونحن أنه نناقشه سواء إذا كنا نحن رح نقوم بالحقن أو عن طريق الطبيب اللي حيقوم، أنه نحاول نحقق هاي النسبة، لأنه بتساعدنا على تعزيز جمالية الابتسامة. بالنسبة للسمايل آرك نحن رح نميز بين 3 أنماط للسمايل آرك. إما النمط المحدب الطبيعي الكونستانت يلي بتماشى وبيعمل تناغم مع تحدب أو تقوس الشفة السفلية، أو إنه يكون ستريت، أو إنه يكون ريفيرس، بمعنى إنه هو يعمل لي تقعر ويكون عكس التقوس اللي عملته الشفة السفلية. بطبيعة الحال الشيء الجمالي المطلوب بابتسامتنا هو الصنف الأول الكونستانت سمايل آرك، وبدنا نسعى دائما لنحققه من خلال شغلنا بالعدسات وبتصميم الابتسامة. في بعض الأحيان ممكن التغاضي خاصة بالنسبة للذكور، ممكن نقبل بعض الستريتنس في السمايل آرك. طبعا له دور أيضا العمر والجنس في هي الأمور، لأنه مع تقدم العمر بيحصل بعض السحل، فبيكون مناسب أكثر مع الأعمار المتقدمة إنه نحن نعمل نوع من المنطقية، تكون الأسنان مسحولة ما تكون بطولها الماكسيموم. بطبيعة الحال السمايل آرك له علاقة مع طول الأسنان، وله علاقة حتى مع حاجتنا لمعالجات تجميلية أخرى قبل اللجوء للفينير. في بعض الأحيان من الخطأ الاعتماد على التطويل بالفينير لحتى نعمل السمايل آرك، لأنه إذا الأسنان طويلة أصلا فبتكون من خلال الفينير أطول بتكون بتعطي ابتسامة غير مقبولة. فبهي الحالة بيكون من المحبذ إنه نحن نعمل اكستروجن عن طريق الأورثو لنحصل على ابتسامة مقبولة. بعد ما حكينا عن الليب اناليسيز والمبادئ اللي تحكمها، خلونا نحكي عن الجنجيفال اناليسيز. وقبل ما نغوص بالمبادئ الجمالية للثة، بدي احكي عن الجنجيفال بايوتايب. مهم جدا انه نحن نعرف نحن النمط اللثوي اللي امامنا، وهذا امر بيعرفوه كثير اخصائي اللثه بشكل عام، النسج حول السنيه، والمفروض نحن جميعا نحن نتعامل معه ونتعرف عليه قبل ما نعمل اجراءاتنا المختلفه. رح نميز نوعين من البايوتايب، اما الثيك جنجيفال بايوتايب او الثين جنجيفال بايوتايب. طبعا ممكن احيانا المظهر ممكن عن طريق اختبار البروب، ممكن الحقيقه اعتماد على شكل اللثه. حنلاحظ انه بالثيك بايوتايب بيكون السكالوب للبابيلا، الجنجيفال بابيلا تقريبا ستريت. بنلاحظ انه هو اكثر شارب بروميننت بالثين بايوتايب. حنلاحظ انه الكونتاكت بوينت مور كورونال بالثين بايوتايب ومور ايبيكال بالجنجيفال بايوتايب. بشكل عام الاسنان بيكون شكلها اكثر مربع في الثيك بايوتايب، في حين في الثين بايوتايب بتكون الاسنان اكثر وشكلها مثلثي. هي امور ممكن نعتمد عليها. طب نحن شو الهدف؟ الهدف هو انه نحن الثين بايوتايب دائما هو بدنا نكون حذرين بالتعامل معه باجراءاتنا، بتبعيد اللثه، بالتحضير. في حال نحن اردنا انه نعمل قطع لثه بدنا نتوقع انحسار. الثين بايوتايب حساس جدا على عكس الثيك بايوتايب اللي فيه تسامح من خلال اجراءاتنا. مهم جدا نحن نكون عارفين النمط اللثوي اللي امامنا. الامر الثاني يعتبر من مبادئ تحليل اللثه او تجميل اللثه هو الجنجيفال لاين. ومهم نحن الجنجيفال لاين والسيمتري. طبعا مهم نحن انه نلاحظ انه يكون في تناظر بالجنجيفال زينيت اللي هي المور ايبيكال بوينت للجنجيفا، تكون متناظره يمين يسار. نحاول يعني البعض يقبل بحدود 1 ملم تفاوت، نحن نحاول دائما انه نعمل نوع من التناظر يمين يسار من خلال عمليه قطع اللثه. ايضا بدنا ننتبه لعمليه للجنجيفال لاين يكون عند الثنيه اقل من الناب بنص ملي، وانه الرباعيه تكون بنص ملي تحت الثنيه. وبالنسبه للجنجيفال زينت اللي هي المور ايبيكال قلنا بوينت، دائما بتكون ديستال في السنترال وفي الكناين، بتكون في المنتصف تماما بالنسبه للليترال وبالنسبه للقواطع السفليه. مهم ايضا كمان انه نحن نميز ونسجل لون اللثه وشكلها، هل هو صحي مظهره طبيعي او مرضي. مهم جدا في حال مثلا اللثه كان لونها غامق نناقش مع المريض الحاجه لتوريد اللثه قبل ما نروح باتجاه الفينير. هاي الامور كلها بتساعد على تعزيز المظهر الجمالي. المظهر المرقط ايضا للثه اللي هو بيوحي بصحه اللثه بسبب طبيعه الاتصال بين الابيثيليال سيلز وبين الكونكتيف تيشو. فبنلاحظ انه الويفي كونكشن على مستوى الديسموسومز او على مستوى جسيمات الاتصال بيعطيني هذا المظهر المرقط. مهم ايضا ملاحظه شكل الحليمه اللثويه، صحتها
ملئها للفراغ بين الأسنان لحد نقاط التماس حسب قاعدة 50 40 30 اللي راح أحكي عنها بعد شوي. مهم جدا أنه طبعا إلها علاقة بالبيوتايب نناقشها مع البيشنت في حال نحن لاحظنا أو شككنا بأنه قد يكون هناك بلاك تريانجل، بمعنى أنه يكون في فراغ بين ذروة الحليمة اللثوية والكونتاكت بوينت. لازم نناقش مع المريض الحلول، اما انه نحن نحتاج نزود في الكونتور تبع الليترال وول للفينير، هون بدنا نكون حريصين ما يكون هذا على حساب الشكل الجمالي وللويت للوجه التجميلي. في حال حسينا انه راح ياثر على الشكل الجمالي للسن اللي هو الاساس في عمليه تصميم الابتسامه، فممكن احنا نناقش مع المريض الحاجه الى عمليه حقن بالهايلورونيك اسيد مثلا لنحصل على حليمه اكثر امتلاء وتملأ لي الفراغ. بعد ما انتهينا الان من الليب والجنجيفال انالايسيس، خلونا ننتقل على الوايت ايستيك، نحكي عن التيث انالايسيس. وبالتيث انالايسيس اول شيء رح نحكي عنه هو التيث شيب. شكل الأسنان مهم جدا أنه نحن نلاحظه قبل ما نحضر الأسنان، وخلال جلسة التشخيص وخطة المعالجة نشوف شو الأسنان اللي عند المريض وشو رغبة المريض. أيضا هنلاحظ نحن تقريبا حسب جليزمان عندي 12 صنف تقريبا لشكل الأسنان في السمايل ديزاين، تعتمد على مجموعة من الأمور مثل الالايننج للأسنان، هل في تراجع للرباعية أو بروز عن القواطع، بتعتمد على تدوير الزوايا، بتعتمد على اللاين انجلز تعطي شكل مربع او شكل سموث، تعتمد على تدوير الحد القاطع للناب مثل ما قلنا تدوير الفسح القاطعيه او تبريزها واعطاء شكل قوي للاسنان. فهي التفاصيل مهم جدا نحن نعرفها. حنلاحظ مجموعه من التصايف، مثلا حنشوف هناك بعض الستايلات اللي تعطي مظهر ذكوري قوي قد تكون مناسبه للذكور مثل الاجريسيف ستايل مثل الدومينانت ستايل، في حين هناك انماط اخرى ممكن تكون اكثر لطافه نعوم نناقش مع الاناث مثل الانهانز مثل السوفين ستايل. فنشوف بالضبط شو البيشنت حابب، نعطيه الاوبشنز اللي ممكن تاثيراتها. فحنشوف دائما انه بيتفاوتوا المرضى، في مرضى بيحبوا الناب يكون حاد، في مرضى ما بيحبوا نهائيا بيحبوا يدوروه، في مرضى بيحبوا يبرزوا الرباعيات لإعطاء مظهر لطافه الشخصيه لطيفه، في بعضهم بيحب يرجع الرباعيه شوي ليعطي مظهر شخصيه صارمه. فيعني هي امور مهم نناقشها. بعد ما حددنا شكل الاسنان مهم جدا نحكي عن التيث لينث، وهون نحن عم نحكي عن مكون مهم جدا في مبادئ تصميم الابتسامه. طول الاسنان طبعا يعتبر عنصر اساسي لانه هو على صله مع عرض الاسنان، على صله مع السمايل ارك، بيأثر على السمايل لاين وعلى التوث ديسبلاي. بشكل عام الثانية تقريبا طولها بيتراوح بين 10 إلى 13 ملم الثانية العلوية، لكن مهم جدا نحن نعرف بعض المحددات الأخرى في تحديد طول الأسنان. ممكن الاعتماد مثلا على قاعدة تقول على أن دائما عرض الأسنان هو 80% من طولها. ممكن الاعتماد على محدد آخر بيقول أنه طول الثانية هو 1/16 من طول الوجه. ممكن الاعتماد على كل هالمحددات تقريبا لناخذ الافريج لينث اللي نعتبره مقبول للبيشنت. ممكن أيضا الاعتماد على النطق، مثلا نطق حرف F أو V في حال الأسنان لقينا نحن أنه هناك تعدي على شفاه سفلية أثناء نطق هذه الحروف، فإحنا نحن أمام أسنان طويلة. أيضا ممكن فحص الإطباق، من خلال فحص الإطباق ممكن نحس أو نشعر بأنه الأسنان طويلة أو لا. مهم جدا طبعا بالنسبة للتيث لينث أنه نعرف طول الأفريج الصحيح، لأنه له علاقة مع السمايل آرك، من خلاله ممكن نحن نقرر هل نحن بنقدر نطول من خلال الفينير ولا لا نحن ما بنقدر، فممكن نحتاج للاكستروجن باي اورثو لحتى نحصل على الابتسامه المطلوبه فيه. على سبيل المثال بالنسبه لهذا المريض الاسنان لو نحن حنطول اكثر حتظهر طويله على الابتسام، فنحن بالامكان عندنا شريط لثوي، وقلنا نحن بالنسبه للجنجيفال ديسبلاي مقبول حتى 2 ملي 3 ملي، فممكن من خلال عمليه اكستروجن نحن نعمل شريط لثوي اكثر عرض ونحاول نحسن السمايل ارك. وبعد هيك ممكن حتى اللجوء للفينير لتحسين وتعزيز المظهر، بس على الاقل نحن ما بنكون عالجنا المشكله برمتها من خلال الفينير وعملنا سمايل ارك كويس بس الاسنان طويله وما حتعجب لا الطبيب ولا المريض. ايضا مهم بالنسبه للثنايا نحن نعرف الانسايزر ديزاين. الثنايا بشكل عام هي اطول ب1 ل1.5 ملي من الرباعيات عند الاناث، وبنص ل1 ملي عند الذكور، وبنفس الطريقة الرباعيات أطول من الأنياب تقريبا بنفس النسبة.
طبعا هذا التدرج في القصر من الثنايا للخلف هو اللي بيعطيني الانسيابية الجميلة بالابتسامة، واللي بيعطيني السمايل ارك اللي حكينا عنه. بعد ما حكينا عن التيث لينث نحكي عن مكون مهم جدا متمم لموضوع التيث لينث، هو التيث ويث. والتيث ويث ما حكينا انه هو له علاقة بالطول، هو 80% من طول، لكن نحن مهم جدا نراعي في عملية التصميم انه نعمل او نحقق الجولدن بروبورشنال اللي حكينا عنها. هي نسبة قديمة كانت تستخدم عند الإغريق للتصاميم الفنية والهندسية، تعتبر معيار جمالي مهم ممكن نبني عليها كقاعدة. فنحن لو مثلا الثنايا كانت بعرض 1.6، بناء على هالنسبة الرباعية بتكون 1. بناء على هالنسبة الميزيال بارت وليس الكناين كله، الميزيال بارت اللي هو exposed أثناء السمايلينج بيكون 6/10، والميزيال بارت من البريمولار من الفيرست بريمولار بيكون 0.384. فمثل ما أنا شايفين من هون أهمية إنه نحن ننقل ونتواصل مع المريض الفني مجموعة المكونات اللي حكينا عنها، سواء عرض الوجه، طول الوجه، لون الوجه، لون اللثة، ذروة اللثة، طول الأسنان المثالي، عرض المثالي. هيك نحن بنقدر نروح باتجاه تصميم الابتسامة المطلوب. فمثل ما أننا شايفين حسب الجولدن بروبورشنال، لو الثنية اعتبرناها 100%، فالرباعية بتكون تقريبا 60% الجزء الظاهر منها، و60% بيكون مثل ما قلنا الجزء الظاهر من الابتسامة بالنسبة للكناين. فنفس الطريقة نحن لو أخذنا 1.618 على مستوى الثانية بيكون جزء الرباعية بمعظمه اللي بيبين أثناء الابتسام. لو نحن بدنا نعمل نوع من التيبينج باتجاه اللينجوال بالديستال وول، فحنلاحظ أنه هو رح يكون 1. وهون بيكون الميزيال بارت للكناين هو 0.618. بيتم قياس عرض الأسنان من خلال الكاليبر، ومفيد هون نحن نحكي عن عملية التناسب بين الطول والعرض لنحصل على ابتسامة جيدة، وأيضا لتقرير عملية قطع اللثة وكميتها من خلال أداة تشوز ايستيتيك جوج. وتشوز ايستيتيك جوج عبارة عن أداة فيها خطوط عرضية وخطوط طولية، بتعطي من خلال التوافق اللوني الطول والعرض المناسب. فلو مثلا نحن وضعنا الأداة على السن الثانية اليسار هون، حنلاحظ انه الطول تحدد بالكلر كودينج الأحمر، فهذا بيوافق انه هي تكون، طبعا بنحط التيب على التيب، فبيكون يفترض حافة اللثة تكون عند هذا الخط الأحمر. فهذا ظريف انه نحن بنقدر نعرف بالضبط كمية قطع اللثة اللي نحن محتاجينه والطول المناسب للأسنان. الأمر الآخر في على مستوى، ممكن نعتبره على مستوى الليبس، ممكن نعتبره على مستوى التيث، لأنه مشترك بينهم، هو الباكال كوريدور. مهم جدا نحن انه نشوف ونلاحظ الباكال كوريدور عند البيشنت، بالرغم من انه البعض بيعتبره اقل اهميه، بس الحقيقه في بعض الاحيان بيكون مؤثر جدا جماليا. مهم نعرف نحن انه هناك 5 تصانيف، البعض بيضعوا ضمن 3 تصانيف: نورو وافرج ووايد او برود، والبعض بيعتبر انه نحن حنميز فيري نارو افرج برود وفيري برود. فدائما المحبذ هو الانترميديت او النارو، ونبعد عن الفيري نارو اللي هو شائع الان، من خلال انه نحن يكون في عندي كميه اسنان كبيره وبارزه فبتعطي مظهر مو طبيعي. مهم جدا يكون في نوع من الناتشراليتي في السمايل ديزاين. مثل ما أنا شايفين بالنسبة للكوريدور، هو عبارة عن المسافة الظليلة السوداء اللي بتظهر بين سطوح الأسنان وبين الكورنر اوف ذا ليبس، منطقة التقاء الشفتين مثل ما شايفين، والبرود، وهون الانترميديت، وهون عم نحكي عن النارو باكال كوريدور. من الأشياء أيضا المهم أنه نحن نميزها ونحطها في الاعتبار والحاجة لتصحيحها من عدمه، هو التيث ميد لاين. ومهم جدا أنه التيث ميد لاين يكون متوافق مع الفيشل ميد لاين. طبعا نفس الكلام اللي حكينا مع الفيشل ميد لاين، هو يفترض يكون عمودي على الإطباق، موازي ومتوافق مع الفيشل ميد لاين. المراجع تذكر أنه هناك إمكانية للتسامح لحتى 2 ملم تقريبا بالانزياح للدنتال ميد لاين، وأكثر من هيك لابد من الإصلاح من خلال التقويم. مثل ما أننا شايفين هون نحن عم نحكي عن توافق تام. لما ينحرف تقريبا 1 ملي ممكن التسامح، لما ينحرف 2 ملم يعني ممكن البعض ما يقبله. بعد هيك بتصير الخلل واضح، ولا يمكن الحقيقة الحصول على ابتسامة جميلة إلا من خلال تصحيح الميد لاين.
من الأشياء أيضا اللي يجب الانتباه إلها وممكن حتى تصحيحها من خلال تصميم الفينير نفسه هو الانجليشن. والانجليشن بيستخدموه كثير اخصائيين تقويم، ونعني به الميلان الميزيال ديستال للاسنان. دائما الاسنان بتكون تقريبا مور ديستال من الجنجيفال بارت، يعني بتكون ميلانها دائما ديستالي. محبذ هذا الامر نحققه من خلال حتى تصميم الفينير وتصميم الجنجيفال زينت مثل ما حكينا. طبعا هذا الامر مو بس على مستوى جمالي مفيد، هو مفيد حتى اعتبارات ميكانيكيه وتوزيع القوى. لذلك حتى يعني لما بيعملوا الفينيشنج بالليفلنج والالايننج، اخصائيين التقويم دائما بيسعوا لانه يحققوه. طبعا بيكون اكثر وضوح بالرباعيات وبيزداد كل ما اتجهنا للخلف، هذا الانجليشن او الديستال انجليشن. ايضا بدنا نلاحظ موضوع الانكلينيشن اللي هو الباكالينجوال تيبينج اوف ذا تيث. هون نحن الشيء المقبول دائما هو بحدود 7 درجات، طبعا من وجهة نظر تقويمية. فمهم جدا نحن بعملية التصميم انه ما نتعدى بهذا الميلان للامام او للخلف. نحاول دائما انه نمادي الفينير بحيث يكون موازي لسطح الاسنان ويعطيني نفس الانكلينيشن. ايضا مهم جدا ملاحظة الكونتاكت بوينتس سواء قبل او بعد، ودائما مناقشتها حتى مع الفني. القاعدة تقول انه الحليمة اللثوية تشغل نصف المسافة بين الثنايا والنصف الآخر مشغول بالكونتاكت بوينت. بعد هيك بتصير الكونتاكت بوينت 40، بعد هيك بتصير الكونتاكت بوينت 30، وهذا بيعطيني تدرج أيضا على مستوى الانسايزر امبريجر أو الفسح القاطعية اللي هو يعتبر مظهر جمالي. بالنسبة للانسايزر امبريجر أو الفسح القاطعية طبعا مهم جدا تحقيقها بنفس النسبة بشكل معكوس، حتكون 50 بين الكاناين والبريمولار وتتراجع لتكون بحدود ال 20% تقريبا عند التقاء الثنايا والرباعيات او السنتر والليترال. بعض الاحيان ممكن نلاقي انه في بعض البيشنت ما بيحبوها، بيحبوا الاسنان اللي بتعمل مثل مستقيم. هي امور لازم من البدايه نحن نعرفها وننسقها مع البيشنت، وحتى ننسق نحن بدورنا مع اللاب. المبدا قبل الاخير في مبادئ تحليل الاسنان ضمن ما يدعى بالتصميم الابتسامي هو التيث تكتشر. طبعا هذا امر مهم جدا الفني بيعرفه، له علاقه باللاين انجلز بالفيرتيكال والهوريزونتال لاينز. الحقيقه هذا الامر حكيته بالتفصيل من خلال محاضره توب 10 تيبس فور بيست فينيشينج اند بوليشينج وذ كومبوزيت ريستوريشن. ممكن الاستفاده من هذه المحاضره بشكل كبير او محاضرتين كانوا لحتى نتعرف على التيث تكتشرز اللي لازم نوضحها للبيشنت ونشوف شو اللي بيحب يبرزها منها وشو اللي ما بيحب. بعض البيشنت ما بيحبوا كثرة التفاصيل، بعض البيشنت خاصة الشباب اليافعين ممكن الحقيقة هي التفاصيل تعطيهم مظهر حيوية وجمال. آخر شيء تصميم الابتسامة هو الشيد، وبالنسبة لموضوع الشيد راح أخصص له محاضرة مفصلة إن شاء الله المحاضرة القادمة تكون عن هذا الأمر، لأنه أمر مهم جدا مو بس فيما يخص تصميم الابتسامة وصناعة الفينير، هو مهم بشكل عام مع كل أنواع التعويضات. فنخصص إن شاء الله محاضرة قادمة. أتمنى أنه محاضرة اليوم كانت مفيدة. إن شاء الله نلتقي ونتابع في السلاسل اللي بدأناها جميعها. لو في أي اقتراح بتمنى تكتبوا لي في التعليقات. أتمنى أنه تدعمونا من خلال اللايك، من خلال الاشتراك والمشاركة. دمتم بخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.